الله أكبر. قصف عشوائي على قلعة المضيق 29/1. الجيش الأسد الخائن، جيش بشار الأسد، جيش بشار الجحش يقصف قلعة المضيق بالمدافع. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. 29/1 قصف عشوائي على المنازل في قلعة المضيق. الله أكبر، الله أكبر. حرق عدة منازل في قلعة المضيق بسبب قصف العشوائي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. البلدة محاصرة ولا نستطيع إسعاف الجرحى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قصف عشوائي على المنازل في قلعة المضيق 29/1. قوات الجيش الأسد الخائن تقصف قلعة المضيق بالمدافع والدبابات. الله أكبر، الله أكبر عليك يا بشار الأسد. الله أكبر عليك يا بشار الجحش. الله أكبر عليك، الله أكبر على كل ظالم. استهداف المنازل بقصف دبابات ورشاشات ثقيلة ومدافع واحتراق عدة منازل، والمدينة محاصرة من كل مكان ولا نستطيع إسعاف الجرحى. الشهداء بالشوارع لا نستطيع إسعاف. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. قصف عشوائي على المنازل. الله أكبر، الله أكبر. قلعة المضيق 29/1. الله أكبر. قوات الجيش الأسد الخائن تقصف قلعة المضيق بالدبابات والمدافع 29/1. استهداف لخزانات مياه الشرب في المدينة. الله أكبر، الله أكبر،